عارف الفرق بين الدوري السعودي والدوري الفرنسي؟ باريس سان جيرمان ملوش منافسين وكده كده ضامن، سواء كان اول او اخير فهو على نهايه الموسم هيرفع درع الدوري. اما الهلال فالعكس تماما، فكل الدوري منافسين ليه، لدرجه اننا النهارده بنخسر سلسله انتصارات على ايد فريق بيصارع على الهبوط. لكن الشيء اللي انا ضامنه اننا طول ما احنا ماسكين صداره عمرنا ما هننزل عنها لنهايه الموسم. ده شيء عودنا عليه الهلال، وخصوصا لو كان منافسك في اول الموسم نادي زي النصر. هل الكرة سخنة يا حبيبي؟ طب هل الكرة بتلسع؟ ايه التغطية دي يا بابلو؟ فهمني. خلينا نكون متفقين ان بعيدا عن خطأ بابلو الكارثي اللي تسبب في الهدف، ولكننا من اول المباراة بنشهد عقم هجومي غريب. الكرة بتوصل 18 الخصم من هنا والفريق بيتدربك كليا. عدم استغلال هجمات وضياع فرص قصاد فريق ما عملش عليك طول الماتش الا هجمة. مش صعبان عليا في الليلة دي غير الجمهور اللي راح وحضر وساند الفريق في اجواء زي دي. عموما هارد لك تعادل بطعم الخسارة، ولكن لسه ما قلقنيش الفرق بيني وبين اقرب المنافسين 5 نقط وبس كده.